Guys يعني والله والله لو متفقين ما بتزبط. شوفوا مين لقينا. اف شو هالتصوير المعفن، امسك شوي. لو دافعين مليون دولار ما بتزبط. شفتك ماشي ضليت وراك، ضليت وراك وانا مش عارف، مش عارف وين ال parking انا. ونحن مو عارفين لك، مو متفقين. وشوف النصيب وين، انتوا صفيتوا هون وهون. هو صف هون. قد ايه الصدفة، يخرب بيت اليهود يعني. نية. لانه في كثير ناس، في كثير عالم، وفي كثير شغلات يا اخوان. طبعا احنا اجينا متاخرين كثير على ال event، واول ما 400 واحد، واحكي له شوي وبرجع لك، شوي وبرجع لك. فكل اللي هون بستناني ارجع احكي معه، لان انا حكيت لهم يلا واحد.